السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة بتتكلم عن تفسير ورؤية أكل الحمام في المنام. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أكل الحمام في المنام للعزباء وللمتزوجة وللحامل وللرجل. بشكل عام يشير رؤية أكل الحمام المحشي في المنام إلى العمل الصالح وعمل الخير الذي يقوم به الرائي ابتغاز وجه الله. من يرى أنه يأكل الحمام فهذا يشير إلى الخير الوفير وسعة الرزق. من رأى في المنام أنه يأكل من لحم الحمام فهذا يشير إلى أنه شخص يأكل الحقوق ولا يراعي الله عز وجل. يرى بعض الفقهاء أن رؤية أكل الحمام في المنام تشير إلى حدوث مصيبة أو أزمة للرائي مثل موت عزيز أو وقوع مشكلة تخصه. رؤية أكل الحمام المحشي تشير الرزق الوفير والخير والبركة التي ينعم بها الرائي، ولكن إذا كان لحم الحمام غير مطهي جيدا فهذا يشير إلى أن الرائي يغتاب شخص أو يظلم أحد. أيضا تفسير أكل الحمام في منام العزباء: إذا رأت الفتاة العزباء إنها تأكل الحمام في منامها فهذا يشير إلى خطبتها عن قريب وزواجها من شاب غني، وبالأخص إن كان الحمام محشي أو طعمه شهي. إذا رأت الفتاة إنها تتناول الحمام المحشي فهذا يشير إلى عدم تأييدها للفرائض الخمسة بانتظام. إذا رأت الفتاة إنها تتناول حمامة ذات حجم صغير فهذا يشير إلى الخطبة عن قريب، بينما إن كانت الحمامة ذات حجم كبير فيشير إلى الزواج. إذا رأت الفتاة العزباء إنها تتناول الحمام الغير مطهي جيدا أو ذات الطعم السيء يشير إلى حدوث بعض الخلافات والأزمات في حياتها. أما أكل الحمام في منام المتزوجة: رؤية الحمام للمتزوجة يدل على سعة رزق الزوج ويشير إلى صلاح حال أولادها، وذلك إن أكلت من الحمام في المنام أو لم تأكل. إذا رأت المرأة المتزوجة إنها تأكل الحمام في المنام فهذا يشير إلى حدوث حمل عن قريب. إذا رأت المتزوجة إن هناك شخص يعطيها طبق من الحمام المحشي فهذا يشير إلى إن زوجها يعمل أعمال خيرية كثيرة، وإنه شخص كريم معها ويقين لها مشاعر الحب والود. رؤية أكل الحمام في المنام للمرأة المتزوجة تشير إلى الاستقرار والسعادة التي تنعم بها المرأة مع زوجها وأسرتها. أما أيضا رؤية الحمام في منام المرأة الحامل: تفسير أكل ورؤية الحمام للحامل: إذا رأت الحامل إنها تتناول الحمام لتأكله فهذا يشير إلى سهولة الولادة. إذا رأت الحامل إنها تأكل حمامة كبيرة فهذا يشير إلى إنجابها صبي، وإن كانت تأكل حمامة صغيرة فيشير إلى إنجابها أنثى. إذا رأت الحامل إنها تأكل الحمام الغير مطهي جيدا أو بطعم سيء فهذا يشير إلى صعوبة الولادة وتعثرها. وكده تكون نهاية حلقة النهاردة عن تفسير ورؤية أكل الحمام في المنام. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم، ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وانتظروني في حلقة قادمة من فسر حلمك مع ياسمين.